مساء الخير، انا اسمي احمد رمزي، خاطب بقالي سنتين وان شاء الله هتجوز قريب. انا لقيت الساعه اتقدمت. طب واشمعنى انا؟ ابني ده زي الفل، عيبه الوحيد ان ذوقه وحش. انا عارف ان كل حاجه قضاء وقدر، بس ليه بعد الخطوبه بيومين موبايلها هيبوظ؟ قلت له سيبك منها، ده انا بكره اجوزك ستها، بس لقيتها ميته. بص احنا بنشتري راجل غني بيصرف عليها كتير، يا رب يصرف نظر. عمي ممكن ما اجيبش دهب واكون خاتم في صباعها؟ دخل العروسه الصغير اساسي معانا في كل خروجه. لا حماتي مش زي بقيه الحموات خالص، اسوأ بكتير. مليون جنيه دي فدية يا عم مش مهر. اتمنى الناس تقف جنب الغريمين زي الغريمات. قلت لك خد بنت خالتك ما سمعتش كلامي. بابا قال لي هخرج معاكم. هو الحب بيعمل المعجزات بس ما يشطبش شقه. عمي ده راجل؟ لا عمي ايه ده، ولا عمي ولا ليه في العمامه. انا بشوف ايه اللي يعجب العريس وايه اللي يعجب العروسه واعمل اللي على كيفي. الحاج عايزاني اعمل الحيطه صفرة زي العروسه، تمام ولا ايه؟ ليه عشان هي تلبس الابيض انا البس الازرق؟ احنا مش عايزين منك حاجه، احنا عايزين كل حاجه. لمبه موفره ايه اللي ب 500 جنيه؟ دي عايزه فستانين فرح، ايه عندها انفصام؟ الله يكون في عون العريس، معجول. ايه الطلبات دي كلها يا عمي؟ ده الجن بيطلبوا منه 3 طلبات بس. دي اكيد سحراله. بجد انا نفسي ارجع ايام زمان وانا مش خاطب. انا اللي رماني الرمياني وانا مالي ومالي الدنيا دي. يلا انا اسمي وسدت نفسي، انا كنت مدلع نفسي. الجواز اسمه ونصيب وكهرباء ونقاشه وسباكه وبلاط ورخام كل حاجه. ابني ده نسمه كانت اولى بيه. طب بص بلاش دهب، اطلعوا اسكندريه. ابو خطيبتي عليه 3 شهور ايجار ما دفعهمش وعايز نجيب شقه تمليك. الجواز حلال لكن اللي بيحصل فيا ده حرام. يعني ايه اي حاجه اولها الف ولام عليا؟ طب ما المنيا اولها الف ولام، اجيب لكم المنيا؟ مقابلني ب 15,000، ده النقاشه ب10. بابا قال لي اخرج معاكم. التملك بيفشل اي علاقه، عشان كده جبت شقه ايجار. وكمان قايمه؟ طب انا قايمه. يعني الورقتين دول ب 3 مليون جنيه؟ انت طبعت فين؟ لون كاستنائي، روح اعمل لي شاي. يا فرح يا شهر عسل، احنا مش هنناسب اسره محمد علي. بفكر اعمل الزفه في اوبر. يا عمي مش معنى اني بكبرك تعجزني. يا احمد سيب اللي في ايدك وسيب خطيبتك وتعال. بقول لك انا الحيطه دي عصبتني، انا هاجي لها الاسبوع الجاي اديها وش تاني. مامتي عندها فوبيا من الحاجات اللي خطيبتي بتحبها. كان في واحد نجار حب يصلح باب الدار، هياخد كام؟ يا ابني اهدى شويه، كل حاجه تتحل بالفلوس. رساله لابن خالتها اللي في الخليج، ارجع اتجوزها وصفرني مكانك. حنيت لحياتي العزوبيه، ما انا كنت في جنه لوحديه. الحياه قبل الخطوبه كانت عيد صغير وعيد كبير، دلوقتي بقى عيد ام واب وصغير ودخلت رمضان. ليه كل ده؟ يعني انا في جهاز بنت جايب 20 ملايه وانت عايز تجيب سريرين بس؟ قبل ما تناسب حاسب. هو انت كاتب الجاتوه في القايمه يا عمي؟ من الشغل للنجار للبيت. طالما العروسه فرز اول يبقى السيراميك فرز تاني. بتتخانق معاه عشان الاغنيه اللي هندخل عليها في الفرح. مطبخ امريكاني ده لو هي هتعمل له الفريدو، لكن هي هتعمل رز ولوبيا عادي. ليه بدلتين فرح؟ هو انا هتجوز بره ارضي؟ ابني ده قمه في الاحترام والكسوف، ده حتى ما كانش عايز يجي النهارده. رساله لجدي، الفرح قرب، بالله عليك خلي بالك من صحتك. الحقيني يا سناء، ده عايز يتجوز خطيبته. صاحب الشقه طيب جدا، عايز يستلمها بعد بكره. عايز اقول في نهايه الحلقه انا كنت بحاول اودع حياتي العزوبيه، تقريبا هودع الحياه عموما.